خير؟ شوفي قولي. ليش كل هالضجة؟ شوف بعينك، حضرتها مصرة طول اليوم تضل تزعجني. تخيل انها عم تتهمني انه انا اللي حاولت اقتلها هداك اليوم. شو عم تقولي سوناندا؟ انا ما حكيت اي شيء، انا بس كنت عم اسألك سؤال. ليكي شيفاني، اخي ومرته عطوكي وش كتير، بس هذا ما بيعني انه انت فيكي تتهمي مرتي سوناندا. لو سمحت، انت ما فهمت علي، انا ما حكيت هيك ابدا. ما عاد بدي اسمع منك ولا كلمة. طيب قولي لي هلا، انت ليش رحتي على هداك البير بنص الليل؟ على فكرة انت من لما اجيتي خربتي جو هالبيت كله بحكيك الفاضي. اطلعي لشوف، يلا اطلعي لبرا. انا كنت انت قللتي ذوق كثير. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.